طيرة حيفا وطيرة الكرمل وطيرة اللوز وفشوط الطيرة زي المكان اللي احنا نمتصين به اليوم زي فقط ويتر بركاز الكفار الكنيسة مطيرة طيرة الكرمل تصفون اليوم הייתה הכניסה הראשית של הכפר, וכדי שנלמד על איפה היה הכפר ואיפה אנשים גרו ואיך גרו, אנחנו נעזר כרגיל בפליטים שנולדו בכפר או צאצאים שלהם ומכירים את הכפר היטב. احنا هنا موجودين يعني بقبلية طيري, اخر بيت تقريبا في الطيري. هذا البيت تبع المختار عمره تقريبا قبل 48, حتى ما سكنش فيه, كان بعده يصلح فيه. هون لفوق كان في اكامل بيت, كان في دكتور من دار عموره ساكن, ولا قدام كله كان كلها تزتون ولا تحت زتون, والبلد من هون ولا هون. בהזדמנות חגיגית זו יש לנו גם אורחת שהיא נכדה של משפחה מהכפר הזה וגרה היום בשוודיה. اسمي كريمان الفار, اهلي هاجروا من هون 48, طلعوا على الاردن بعدين على دمشق, من هناك طلعوا على مصر, سكنوا تقريبا 30 سنة, بعدين ابوي طلع على الامارات, من الامارات للسويد, فانا هلا ساكنة بالسويد, جاي اشوف من وين اهلي, وين كانوا ساكنين ومن وين انا. على خبرت انتم رؤيه التمونه של בית הספר הפלסטיני של الطيره التمونه بشخور لبان تسلم ابو نزار بشנות ال70 ولاي سنوات 65 المبنى שאתם רואים בין שתי קומות שלוש קומות עם קשתות הוא המבנה הראשון של בית הספר הפלסטיני שסביבו נבנה בית ספר שיפמן הישראלי. את הבתים שאנחנו רואים שם זה שכונת דניה, שייכת לחיפה. אבל האדמה היא אדמת כפר טירה. כסמה? אל-מרקסה. אל-מרקסה. ورا الجبل هذا محل اسمه عراق الشيخ. عراق الشيخ هذا مغارة يمكن بتسع 2000 شخص فيها بتفوت, مغارة كبيرة يعني. بال 48 لما كانت تيجي الهجانة من الجبال هاي وتطخ على الطيري هون, هسه أهل الطيري قالوا أجا جيش الملك عبد الله بوقتها, كان جيش الإنقاذ اسمه, أو إحنا كنا نقول له بالطيري جيش أبو طنزوعة لأنه كان عنده هيك طنزوعة على راسه. أجا بده يرحل الناس, قال لهم أنتوا ارحلوا, النسوان ترحلوا الأولاد وخلوا الرجال هون. وصار يطلعوهم اللي على الشارع برا اسمه محل ابو باب النهر, وركبوهم في تركات شاحنات ويودوهم لبرا. في قسم من اهل الطيري حوالي 400 شخص كانوا متخبين بعراق الشيخ, هاي المغاره اللي بحكي لكم عنها, نسوان وزلام. هسه الهجانه لما نزل على الطيري لهون كانوا واقفين هون جنب المدرسه كلها ممدود الجيش الاسرائيلي. راحوا واحد بعثوا حامل حطه على عصاي وصار ياشر لهم ينزلوا من العراق, يعني سلموا. نزلوا كلياتهم, نزلوا مع الواد هذا هون, وهنا نازلين في واحد من دار حجير مسكين شاف الجيش واقف هون خاف, راح تخبى وراء حجر, فكروه بده يعمل ايش, طخون قتلوه, يعني انقتل هون. وكملوا نزلوا عند المنزول, هسه بنوريكم المنزول وين اللي ساحب الطيري. بالساحه برا قعدوا هذول حوالي 400 شخص كانوا مع اولادهم ومع شبابهم, قعدوا حوالي اسبوع هناك. بعد اسبوع جاء الهجنة الاسرائيلي, جابت باصات حوالي 40 50 باص, ما بعرف, جابت كثير باصات, حملت كل الناس الموجوده هون وقالوا لي يلا انتوا اسحبوا على الاردن اطلعوا. خلق ما مشبخوت شنشئروا بتوخ مدينة اسرائيل نسوا لخزور لبتيم شلهم, ومشبخة של ابو نزار خزرا بشنات 50 بערך, אחרי שגרו אפילו 52, אחרי שגרו כמה שנים בעיספיה כאורחים אצל משפחות בעיספיה, באו וערכו אותם. אבא שלו ואחים שלו החליטו לחזור לגור בבית, ואכן חזרו, והבית היה ריק והם גרו בתוך הבית שלהם. משפחת אבו נזר, משפחת חוסייני, גרה בבית שלה עד שנת 75.
כאשר העירייה של טירת הכרמל התחילה קצת להציק להם, לא סיפקה להם מים, לא חיברה אותם לחשמל, לא נתנה להם פתרונות דיור אחרים לאנשים שגרים בתוך הצריפים, לא סללו להם כביש, כך שעשו להם את החיים עוד יותר קשים, ורוב המשפחות לא החזיקו מעמד וחיפשו מקום אחר כדי לגור בו. احنا موجودين بالمقبرة تاع الطير، هي اكبر مقبرة كانت في الطير هون موجودة، وتقريبا فيها من كل العائلات. يعني في كان 7 مقابر بالطير كلها دمرت الا هاي. ليش؟ لانه احنا شوي وعينا وصرنا نحامي ونيجي كل مرة نوقف قدام التراكتورات هاي، كانوا بدهم يفتحوا شارع من هون وبدهم يعملوا شوارع، نيجي نوقف وما نخلينا نجيب حشو. هسا في هون قبر هناك موجود كبير كانوا شايفينه، هذا قبر مختار عسقول، كان مختار معروف في الطير، يعني مختار عسقول قبره لحد اسمه موجود. كنا نيجي احنا طبعا تبرع منا ننظف ونحاول نبني القبور نوقفها اللي كانت تنكسر، نيجي بعد اسبوعين ثلاثه نلاقيها كلها مكسوره، وكل الوقت من يمكن 30 سنه واحنا نطالب بدنا نسيج المقبره كلها نعملها جدار، ولحد هسه مش سامحين لنا.